عليكم، كي راكم دايرين؟ لاباس؟ غاية. كنا point du jour عند lycée حمو، en face لينا راه كاين rond-point تاع شيراتون. فروج الحمد لله يا ربي. Circulation. متنساوش باش تابونو معنا وتبارطاجيو la chaîne وديرو j'aime غير باش التفاعل تاع القناة يزيد وصافي. غادي نقرا اخر commentaire ديالو في la chaîne، دقيقة شكون هو؟ من عند كيم رشيد، قال لك انا راني abonné معاك يا خويا. وانا نقرا هذا قال لك والله يا حسرة حسرة ثلاثة وسوق الزيتون كاع معنا البيض في التسعينات. راس المال مازال، التفاح كمل وراس المال مازال. بيض باكيطة كانت 15,000 يا دوب البيض كان الحبة 10 ب5000، لو على 5000 تجيب لك حبات. يزيد normalement نسمو هاد اللي يدير هاد ال commentaire يعرف يسموه Y K، normalement عايش في ماريكان هذا لا كاراتاني. هذا امين سمو لاكوست، قال يعطيك الصحة خويا ربي يوفقك ان شاء الله. مراد صحة مراد على عارفة هذا. السلام عليكم، في خاطر ناس بروتا ولاد حومتي ديسك في باري، الله يحفظك مراد خويا. شكون تانيك نقرا غير نشوف. هذا مصطفى سلام امين avenue Pasteur cette occasion c'était au quartier village عبو merci à vous. قال على تاع العباس هذه. ça y est des brocanteurs هادي كنا نمشو à pied ويبيعو الاخر ça y est village عبو مع اميرال. زيد شكون تانيك؟ مرحبا بكم والف مرحبا بالناس وهران و 22 صحة تاع العباس. نقرا شوية les commentaires نطلعو. المهم طريق تسرحات concentrer مع طريق نرجعو عند ال rond-point تاع pépinière. Belle vue à la gauche. dessert لما واش يحطو، خصنا العنب، هذا قالك كيب عنب يحطوا وحدين اصحاب الواطه هذا الوقت باقي منعوهم، بصح محكمة ما يقدروش يحطوا. ادم وكوثر يبغوا عنب اللب، يعني كوثر تقول اللب. شوية كيما نقولو بدا يتعمر، بدا يحيا، بدا ال commerce يحيا فيه شوية، petit à petit راهي بشوية بشوية. Des fois شوف كان شوفو كي يكون pépinière يكون فيه التهويده اللي نروحو نيشان نهودو تكون circulation تحصلوا باش تهودو. شا ديرو المهم غادي نهود انا هكا، الا كاينه طريق هي معمره ولا خاوية غادي غير نوريلكم، معليش هودو مع التهويده الاولى. هاد التهويده شوف évitez كاع ال rond-point، مش عارف فهمتوني. Des fois انا غادي نهود منا، غادي ندور هكا غادي نلقى circulation مبلعه. Des fois منا نعرف بلي كاين circulation، شنو ندير؟ نهود مع التهويده تاع النوتيل، نعاود نروح à gauche، نلقى éviter ال rond-point هاكا. Des fois ندور هاكا غادي نلقى circulation، كيما دروك ما كاش، راهي خاوية، صاي راهي خاوية، لا منا circulation. شنو ندير؟ نهود مع التهويده تاع النوتيل، خرجنا في traversée، هذا ن éviter كاع هاد circulation، نخرج au milieu du rond-point، ça y est ما éviter شوية سركاله كيما يقولوا. Voilà نبداو هنا ال chantier، هنايا موسم يحفروا هاد الخضرة، تخرج هنايا شغل كي تفوت هذيك تخرج هنا. هذه هي وهذا هو، ونخليكم بخير وتهلاو في روحكم، السلام عليكم. واللي كمل معنا الفيديو يقول لي انا كملت ويدير لنا abonner و j'aime، ما تنساوناش.